من المعلوم أن البراعة الصناعية تخلق بيئة صناعية أفضل كثيرا من البيئة الحالية التي تعاني من التخبط وعدم التوازن. والتحول والانتقال من الحالة الراهنة إلى تلك البيئة المثالية ليس محفوفا بالورود، فتواجه تلك المسيرة بمخاطر ومقاومة عنيفة ومزالق قد تعرقل تقدم خطوة إلى الأمام. اختصاصي البراعة الصناعية صنفوا تلك المخاطر إلى 6 مجموعات كالآتي. المجموعة الأولى أن يكون تحول البراعة الصناعية في اتجاه معاكس لتوجهات وسياسات المؤسسة. ليس كل الاقتراحات المميزة والجيدة قد تكون ذات فائدة وقابلة للتطبيق داخل المؤسسة، فكثيرا من المبادرات التي تبدو ظاهريا مميزة وقد كانت ناجحة في مؤسسات أخرى قد يكون تطبيقها عسيرا ومكلف للغاية في مؤسستك. لذلك ينصح أن يكون اختيار المبادرات بعد دراسة وافية لمجموعة كبيرة من الحقائق والبيانات تشمل اتجاهات السوق والمنافسة ومقدرة المنشأة الصناعية لاستيعاب وتنفيذ التحول الجديد. المجموعة الثانية أن يسند تحول البراعة الصناعية إلى مدراء الطبقة الوسطى. غالبا مدراء الطبقة الوسطى ليس لديهم وقت كافي، لديهم مهام عديدة ودائما مشغولين في تحقيق أهداف الأقسام التي تحت مسؤولياتهم، فلذلك تأتي البراعة الصناعية في المرتبة الأخيرة دائما. فالأفضل تعيين موظفين مختصين وعلى دراية ومعرفة تامة بعلوم البراعة الصناعية، مفرغين تماما لابتكار وتخطيط وتنفيذ مبادرات براعة الصناعية والمحافظة على نتائجها. المجموعة الثالثة أن يسند قيادة التحول إلى اختصاصي البراعة الصناعية فقط. بالرغم من أن متخصصي البراعة الصناعية هم الأكثر كفاءة ودراية بأسس ونظم البراعة الصناعية، فإنه لا ينصح أن توكل إليهم القيادة الفردية لتحولات البراعة الصناعية، لأن ذلك يثني هؤلاء الاختصاصيين من أهدافهم ويضعف من قدراتهم على الإبداع والابتكار، فيصبحوا غارقين في كتابة تقارير وأعمال أخرى روتينية. ولكن يجب أن تسند القيادة إلى الإدارة العليا التي بدورها تقدم الدعم المباشر لهؤلاء المختصين وتعمل على تهيئة الأجواء للإبداع والانطلاق. المجموعة الرابعة الاعتقاد بأن تحول البراعة الصناعية يقتصر على تطبيق الأسس والنظم. بالتأكيد أن تحول البراعة الصناعية يحتاج إلى تطبيق أسس ونظم البراعة الصناعية، ولكن هذا التطبيق يجب أن يكون مقرونا بتحليل عميق للحالة الراهنة وتحديد مواطن الضعف والخلل داخل المنشآت الصناعية، ومن ثم يتم اختيار الأسس والنظم التي تساعد في سرعة وضمان حل المشكلة من جذورها. المجموعة الخامسة الاعتقاد بأنه يمكن تطبيق أسس ونظم البراعة الصناعية جميعها في فترة زمنية واحدة. من الأخطاء الشائعة لاختصاص البراعة الصناعية الاعتقاد بأن لديهم القدرة على إدارة كل مبادرات البراعة الصناعية خلال نفس الفترة الزمنية، فيبادرون بفتح عدة جبهات كل منها يختلف عن الأخرى في أهدافها وتكوينها وكيفية إدارتها، فتفشل المبادرات لأنها شتتت الجهود وانحرفت عن خطة العمل. ولكن يجب على اختصاص البراعة الصناعية التركيز على إنهاء مبادرة واحدة والتأكد من تحقيق أهدافها، ثم يتم الانتقال إلى مبادرة أخرى. المجموعة السادسة البدء في تنفيذ أهداف تحول البراعة الصناعية دون وضع خارطة طريق لذلك التنفيذ. كثيرا ما أشرنا سابقا أن تحول البراعة الصناعية يمثل جزءا أصيلا من التخطيط الاستراتيجي، فيجب وضع خارطة طريق لتنفيذ ذلك التحول لكي تظهر أي انحراف أو انتهاكات في تنفيذ خطة العمل. فتتميز خارطة الطريق بأنها تحوي محطات عديدة في كل محطة يتم الوصول إليها تنفذ مهمة ما ويتحقق هدف ما، فيكون اختصاص البراعة الصناعية في تأهب لإعادة الدفة إلى مسارها الصحيح في حال حدوث انحراف. في نهاية الجولة تصل المنشآت الصناعية للمحطة الأخيرة
التي عندها تكون جميع أهداف خطة العمل قد تحققت بالكامل. التعريف التقني للبراعة الصناعية المنتشر عند كثير من الباحثين هو أن البراعة الصناعية هي عبارة عن مجموعة من النظم والأسس التي تستخدم تقنيات وأدوات لتخفيض أو إزالة صور الهد والتبديد السبعة. كما يصفونها بأنها تعمل على إنشاء منظومة صناعية تربط عمليات التصنيع ببعضها البعض عن طريق انسياب سلس ومرن، بحيث تستهلك تلك المنظومة أقل كمية ممكنة من المواد الخام وتنتج فقط ما تحتاجه من منتجات في الزمن الذي تحتاجه إليه، ويتم ذلك باستخدام أقل قوى عاملة. ومع أننا نؤكد على صحة التعريف السابق، ولكننا نضيف عليه أن البراعة الصناعية تساعد على أن تتغلب المنشآت الصناعية على صور الهد والتبديد باستخدام براعة موظفيها بالمثابرة والابتكار والمهارة والإبداع، فتخلق بيئة صناعية مؤاتية للتصنيع ومناخ سليم معافى من فوضى العشوائية الصناعية. فالبراعة الصناعية أداة تمهد الطريق للمنشأة الصناعية لتصل إلى الحالة المثالية، وليست عبارة عن نتائج يرجو تحقيقها، بحيث تكون البراعة الصناعية ثقافة للمؤسسة، ومن ثم تحدد نوعية القيم والسلوكيات التي يتوجب على الموظفين إبرازها داخل المؤسسة. كما تساعد البراعة الصناعية في حلحلة المشاكل وإزالة العوائق التي تعترض التقدم.